أما بنو العباس كانوا يظهرون الإسلام والعقيدة بآل محمد، ما كانوا يظهرون الإلحاد، وأنهم بالأساس ثاروا لإسقاط دولة بني أمية، هكذا يزعمون. شعارهم شنو كان؟ الرضا من آل محمد عليهم السلام. ولهم نسبة القرابة الواضحة مع النبي والأئمة، نسبتهم جدا جلية في القرابة. أما بنو أمية شنو هم؟ شجرة ملعونة. وكانوا يزاولون سياسة نفاقية، يظهرون الإسلام والإيمان والاعتقاد بأهل البيت عليهم السلام، ولكن في الخفاء يدبرون لهم المكائد. نفاق كان عندهم. مثل هذه السياسة يصعب كشفها على الناس العاديين، لأنها فيها تضليل، فيها خداع، فيها زيف. فهم يعصون الله عز وجل، هم طغاة جبابرة، بس ما كانوا يظهرون الإلحاد. بنو أمية كانوا يظهرون الإلحاد علني. لاحظوا هذه الرواية رواها أبو الفرج الإصفهاني في مقاتل الطالبيين في ذكر الحسين شهيد فخ، الحسين بن علي المعروف شهيد فخ، الذي نهض في زمن الهادي العباسي. وهذا الهادي العباسي سأذكر لكم أوصافه شنو من رجل كان. واحد يتعجب شلون تاريخ الإسلام وقع في أمثال هذول واقعا، واليوم هم نفس الشيء. الحسين شهيد فخ من الرجال النوادر في مقامه المعنوي، ولعله من الرجال القلائل الذي أخبر به النبي وبكاه قبل ولادته. هذه القضية حصلت لسيد الشهداء صلوات الله عليه، وحصلت للحسين شهيد فخ. كان رجلا عالما تقيا سخيا، أخبر رسول الله صلى الله عليه وآله عن نهضته وشهادته، يعني كأنه كالظل لسيد الشهداء في نهضته، كالظل يأتي بعده في النهضة. وبكى عليه قبل مولده، وأخبر أن أجر الشهيد معه أجر شهيدين، أجر شهيدين. يعني النبي صلى الله عليه وآله ما أخفاها على المسلمين. كل من ينهض مع الحسين شهيد فخ هو ممضى من قبل رسول الله، كأن رسول الله قام ضد بني العباس. هذا الرجل حينما نهض الهادي العباسي جعل موسى بن عيسى قائدا للجيش في إخماد هذه الحركة، هذه النهضة. لاحظوا هنا الشاهد. فأرسل هذا موسى بن عيسى قائد جيش بني العباس، أرسل رجلا إلى عسكر الحسين شهيد فخ حتى يراه ويخبره عنه، ينقل له الأخبار شنو وضع هذا. هاي طبيعي من مقدمات الحروب هذه. فمضى الرجل وتعرف على عسكر الحسين، فرجع وقال لموسى بن عيسى: ما أظن القوم إلا منصورين. هذا المرسل اللي هو أرسله جاءه متأثر، تأثير حاصل عنده، فقال: وكيف ذلك؟ وشتمه، وهذا أسلوبهم طغاة والجبابرة. قال الرجل: ليش ما أظنهم إلا منصورين؟ قال: لأني ما رأيت فيهم إلا مصليا أو مبتهلا أو ناظرا في مصحف أو معدا للسلاح، هذا شغلهم. أما ذولاك شنو كانوا يسوون؟ تعرفون. فضرب موسى قائد الجيش العباسي، فضرب موسى يدا على يد وبكى. قائد جيش بني العباس حينما سمع بهذا ضرب إيد على إيد وبكى، ثم قال، لاحظوا هو هذا محل الشاهد اللي نريده: هم الله أكرم خلق الله وأحق بما في أيدينا منا.
يعني السلطة والحكم، ولكن الملك عقيم. هذا العذر اللي الملوك والسلاطين دائما يخلوه، الملك عقيم. كأن الملك عقيم تعطيه العذر لأن يتجبر ويطغى. ثم قال هو هذا القائد: لو أن صاحب هذا القبر، يعني النبي صلى الله عليه وآله، نازعنا الملك ضربنا خيشومه بالسيف. ذولا حكام المسلمين، هذول اللي سرقوا الخلافة من أمير المؤمنين، هذول هذا منطقهم، هذا فهمهم، هذا شعورهم. هذه كانت ثقافة سارية وجارية عليها سياسة الدولة. يعني مو بس هذا واحد من القادة العسكريين هكذا يقول: يعترفون بمقامات آل محمد عليهم السلام، يقرون بأنهم أصحاب الحق الشرعي في الإمامة وفي الخلافة، يقرون بأنهم أعلم الناس، أعظم الناس، أتقى الناس، أقرب الناس بالقرآن وبالسنة، ومع ذلك يحاربونهم ويقتلونهم. هذا النوع من النفاق السياسي، نفاق. اليوم هذا النفاق هم موجود. لا يقول هذا الإنسان قضية تاريخية مضت وانتهت، لا، اليوم هذا نفس الشيء موجود. دول كبيرة في العالم تتزعم العالم إعلاميا واقتصاديا وسياسيا، وتدعي أنها تحترم الإنسان وترعى حقوق الإنسان وأنها تحترم الأديان، ولكنها تسحق الإنسان لسياستها وتهدم بالقيم الدينية في سياساتها. شلون الإنسان اللي عنده معرفة بهذه الأمور يمكن أن يثق بما يجري في العالم اليوم؟